Fois dû à des fautes graves. Et quand il s'agit de fautes graves, il faut qu'il y ait des recours possibles. Il existe des recours au niveau des instances créées par les autorités, le Conseil de l'ordre, etc. Et pourquoi ne pas déposer une plainte quand le cas est patent? Pourquoi? Parce que la médecine est devenue un métier et parfois les gens ne sont pas très motivés. Donc ils abandonnent les principes d'éthique. هي شهادة بروفيسور ومجاهد أفنى حياته في خدمة المنظومة الصحية الجزائرية يقول أن الأطباء يتحملون جزءا كبيرا من مسؤولية الأخطاء الطبية التي وشمت وشوهت أجساد ونفسية الآلاف من المرضى، غير أنه فتح في المقابل النقاش على مصراعيه حول غياب الوعي لدى ضحايا هذه الأخطاء الذين يبدو أنهم تكيفوا مع أخطاء الأطباء وكأنها قدر محتوم، بالرغم من وجود آليات قانونية تخولهم أخذ قصاصهم من المسؤولين عن الأخطاء التي في الغالب ما تقلب حياة المرضى رأسا على عقب. إعاقة أو حرمان المرأة من الإنجاب، وللأسف قائمة المآسي طويلة أسوأها هي تلك التي تفكك الأسر. إذن أخذت قضايا الأخطاء الطبية في السنوات الأخيرة منحا تصاعديا خطيرا مع ارتفاع عدد الضحايا في القطاعين العمومي والخاص. وبحسب تصريحات رئيس الهيئة الوطنية لترقية الصحة وتطوير البحث العلمي فورام، فإن 5000 ضحية أخطاء طبية حاصلة هذه الجرائم. يقال أن أزيد من 40% من الضحايا يرفضون اللجوء إلى القضاء بسبب غياب قانون يحميهم، بالإضافة إلى تعقيد إجراء تكييف هذا النوع من القضايا التي يصل 90% منها إلى المحكمة العليا، فيما يتعدى عمر قضايا أخرى 14 عاما منذ رفعها أمام العدالة، وتنتهي عادة ببراءة الأطباء أو رفض المستشفيات تسديد المبالغ المالية التي تقرها العدالة في منطوق أحكامها كتعويضات للضحايا. حالات الآن لمتابعة من طرف العدالة 400 حالة، فيها أطباء وفيها ممرضات وفيها بعض الممرضين وقبيلات. 3000 و 5000 حالة نتاع ما يظن الناس أنه أخطاء طبية. وإلى حين مناقشة بنود أكثر من 470 مادة من مشروع قانون الصحة على مستوى المؤسسة التشريعية، والتي تحوي حسب تصريحات وزير الصحة عبد الملك بوضياف بنودا تخص حماية المرضى في شق الأخطاء الطبية والتصريح بالعيادات الخاصة، ستتضح معالم الخريطة الصحية في الجزائر إن كانت حقا ستشهر سيف الرقابة والمحاسبة، والأهم العقاب في وجه من جعل من صحة المريض مخبر تجارب.